السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أبنائي الأعزاء في هذه المحاضرة التي نستكمل فيها بعون الله تعالى قضية الأبدومينال بيركشن. احنا اتفقنا إن أي سيستم هنعمل له اكزامينيشن بأربع خطوات. الخطوة الأولانية الانسبكشن هو الفحص البصري، وبعدين البالبيشن هو الفحص باللمس أو بالإحساس، وبعدين البيركشن اللي هو الفحص عن طريق الطرق، وبعدين الأوسكالتيشن اللي هو فحص السماعة. فلما اتكلمنا المره اللي فاتت عن الابدومينال انسبكشن وبالبيشن، النهارده نستكمل البركشن. انا هستخدم طريقه الطرق دي على الابدومين عشان استطلع ايه؟ تقول لي اول حاجه هنستطلعها يا دكتور الهيباتيك دالنس، عشان اقدر اقول ان الليفر ده شرانكن ولا نورمال سايز ولا انلارجد لازم ابتدي اشوف الهيباتيك دالنس فين. فلازم تفهموا ان الجود لاند مارك بالنسبه للايه؟ للتشيست هو الستيرنال انجل دي اللي قصادها بالظبط السكند ريب، يبقى ده السكند سبيس. ببتدي اعمل بركشن، ادي سكند سبيس، ثيرد سبيس، فورث سبيس، فيفث سبيس، وبعدين اول السكس سبيس بدا ايه؟ النغمه تتغير. يبقى معنى كده ان الابر بوردر اوف ذا ليفر في الفيفث سبيس ميد كلافيكولار لاين. ده بيفرق معايا في ايه؟ اقول والله لو كان الابر بوردر اوف ذا ليفر في مكانه يبقى اي ليفر بالبيتد بلوزا كوستال مارجن ده هيبقى هيباتوميجالي، لكن لو كان الابر بوردر اوف ذا ليفر تحت نزل لتحت في السكس او السيفنز يبقى اي ايه؟ بالبابل ليفر تحت الكوستال مارجن اسمه توزد ليفر. خد بالك كويس لما اقول لك الليفر ده توزد ولا انلارج تقول لي لازم يا دكتور اعمل بركشن للابر بوردر، ابدا من السكند سبيس في الميد كلافيكولار لاين لغايه ما اوصل للهيباتيك دالنس. يبقى اول بركشن للابدومين عشان اشوف الهيباتيك دالنس، تاني بركشن عشان اشوف التروبس اريا ريزونانت ولا ايه ولا ضل. زي ما قلت التروبس اريا بحددها ازاي؟ الجراحين يحددوها بطريقه والبطنويه يحددوها بطريقه. الجراح يقول لك هات ايد العيان وحطها بحيث ان الصنب يبقى فوق النبل، يبقى ايدك على التروبس اريا. البطنه تقول لي انا هرسم شبه منحرف، احط نقطه عند الفيفث سبيس ميد كلافيكولار لاين عند الايبكس، وسبعه على الباراستيرنال، وبعدين ايه 9 و10 و11 ميد اكزيلري. هيطلع شكل الاريا دي لما اعمل عليها بركشن تطلع هايبر ريزونانت. ليه؟ لان دي بتغطي الفندس اوف ذا ستومك، فيها ايه؟ اير جازز. طب لما الاقيها ضل اقول والله زحف عليها الاسبرين من ورا، او زحف عليها الليفت لوب اوف ذا ليفر من قدام، او زحف عليها ايه؟ فول ستومك او اسايتس من تحت، او زحف عليها باللورال ديفيوجن من فوق. يبقى بعمل بركشن عشان الليفر، عشان الابر بوردر اوف ذا ليفر، وبعمل بركشن عشان التروبس اريا، وكمان بعمل بركشن عشان ديتكت الاسايتس. انتوا عارفين الاسايتس ليها 3 جريد، المينيمال او المايلد اماونت، والمودريت اسايتس، وبعدين التنس اسايتس. طب اما عن المينيمال اماونت انا بشوفها بالالترا ساوند، لكن فيه تكنيك اسمه الني البو تكنيك. قوم كده يا رمضان لف كده كانك بتصلي ويبقى العيان بالشكل ده كده. ايوه، بروح حاطط ايدي هنا، واروح ايه؟ عامل بركشن على الابدو من هنا كده. طبعا ايه؟ بتطلع ضل كده، رغم ان انا لما عملت بركشن عليها وهو نايم على ظهره كانت ريزونانت. يبقى الميه اللي موجوده في الابدومين اتكولكتد بالمنظر ده بعد ما حطيت العيان في الني البو بوزيشن، وابتدي اعمل بركشن هنا فتقلب ايه؟ تقلب ضل. تاني هو المينيمال اماونت اوف اسايتس بشوفها ازاي يا اولاد؟ تقول لي والله يا دكتور هي بتبان بالايه؟ بالالترا ساوند، لكن انا لو مش عندي الترا ساوند ممكن ديتكت المينيمال اماونت اوف اسايتس عن طريق ان انا احط العيان في الني البو ايه؟ بوزيشن، وابتدي اعمل بركشن حوالين الامبلايكس. طب والمودريت اماونت اوف اسايتس تقول لي يا دكتور هعملها اشوفها بالشيفتنج دارنس. ازاي؟ لازم تعمل بركشن تحت حدود الليفر، ليفت لوب اوف ذا ليفر. فالليفر اروح حاطط ايدي هنا في الايه؟ في الميد لاين تحت ايه؟ ما بين الزيجف ستيرنم هاند بريدز اوف ذا بيشنت، وابتدي اعمل بركشن تحتيها، تحت ايه؟ اللور بوردر اوف ذا ليفر. ابتدي اعمل بركشن وانزل في الميد لاين كده لغايه ما اقابل الايه؟ الدلنس. ابتدي ادور ايدي واخد ايه؟ في الناحيه اليمين لغايه ما اوصل للدلنس، والف العيان كده، وبعدين انتظر دقيقتين 3 واعمل بركشن تاني تقلب ايه؟ تقلب ريزونانت. ونفس الكلام اعمله على الناحيه ايه؟ على الناحيه الليفت. تاني يا اولاد ما تجيليش في الابيجاستريك ريجن وتعمل بركشن لان انت تحت ايدك الليفت لوب اوف ذا ليفر. امال تعمل ايه؟ تفادي الليفت لوب اوف ذا ليفر عن طريق وضع ايد العيان تحت الاكزيف ستيرنا، وبعدين تنزل من تحت الليفت لوب اوف ذا ليفر وتبتدي تعمل ايه؟ تعمل بركشن لغايه ما توصل للدارنس، وبعدين تلف ايدك وتاخد على الناحيه الرايت كده لغايه ما توصل للدارنس، وتلف العيان على الليفت لاترال وتعمل بركشن على ريزونانت، وبعدين نفس الكلام تعمله فين؟ تعمله على الليفت سايد. ده التكنيك بتاع الشيفتنج دالنس اللي انت بتديتكت بيه الاسايتس. طيب ايه تاني؟ تقول لي يا دكتور
انا ممكن اعمل بركشن للابدومين عشان احدد الباوندرز بتاع اورجن. يعني افرض ان انا عندي ماس هنا وانا عايز اعرف دي سبلينيك ماس ولا لا، ابتدي اعمل بركشن حواليها كده الاقي كلها ريزونانت الا الماس نفسها عليها دالنس. زي الليفت زي الرايت لوب اوف ذا ليفر، انا عاوز اوصل له حاسس ماس، ابتدي اعمل بركشن تحتها واجي اوصل عليها كده الاقيها ايه؟ الاقيها بقت دالنس. كذلك اليورينري بلادر، انا الاقي بير شيب سويلنج هعمل بركشن حواليه كده الاقيه كله ريزونانت، اجي فوق الماس نفسها واعمل بركشن تعمل ايه؟ تعمل دالنس. كذلك لو انا عندي رينا الماس على رين الماس على اليمين او رينا الماس على الشمال، ابتدي اعمل بركشن حواليها يطلع ريزونانت، اعمل بركشن فيها كده تطلع ايه؟ تطلع دالنس. ده كل المقصود بالبركشن اوف ذا ابدومين. اهم ما فيه الشيفتنج دالنس بتاع الايه؟ بتاع المودريت اسايتس، لكن المينيمال اسايتس بتتشال بالالترا ساوند، والتنس اسايتس بتتشال بالديبنج ايه؟ بالديبنج تكنيك. ما تنساش كويس خالص ايه؟ حدود التروبس اريا، وما تنساش كويس خالص حدود الابر بوردر اوف ذا ليفر اللي موجود في الفيفث سبيس ميديكال. هكمل عليها على طول بالمره واشوف بالسماعه بتاعتي دلوقتي الايه؟ الابدومينال اوسكالتيشن. الابدومينال اوسكالتيشن، لحظه واحده عفوا، ادي ايه السماعه بتاعتي، وهبتدي ايه؟ اشوف انا لما هسمع الابدومين هسمع ايه؟ ما تنسوش يا اولاد ان انا نسيت انبه المره اللي فاتت ان من الانسبكشن اوف ذا ابدومين الفيزيبل بروستالسيس، ان انا ايه؟ ابص على البطن العيان كده، ابص الاقي العيان ايه؟ بطنه بتتموج بتتحرك كده كان البروستالسيس موفمنت بقت متشافه، ودي علامه من علامات الايه؟ الميكانيكال انتستينال اوبستراكشن. طيب انا معايا سماعتي، الناس كلها دارج عندها ان السماعه دي بيستخدموها لسماع الشيست والهارت بس، فهل في رول للسماعه دي في الابدومين؟ تقول لي طبعا يا دكتور ازاي؟ طب اول حاجه بسمعها بيها ايه؟ تقول لي يا دكتور هسمع بيها الانستينال ساوند اللي هي بيسموها الاوديبل بوربوريجمال. اروح حاطط سماعتي واحطها مكان المجبرن كده وابتدي اعد الانتستينال ايه؟ موفمنت اللي هو المفروض متوسط بتاعهم من 4 لغايه 10، وفي بعض الناس بتقول من 4 لغايه 12. بسمع اصوات الانتستينال ساوند الاقي حاجه من الاثنين، يا اما نورمال يا اما اكزاجريتد انتستينال ساوند يا اما ابولشد اللي احنا بنقول على الانتستينال اتوني. افتكروا كويس الكلام ده مهم. بيجيني عيان عنده بيرزيستنت فوميتنج وكونستيبيشن، فاجي لي وانا مش منتبه اروح واخد العيان ده واعطي له انتي ايميتيك وهو يكون عنده ايه؟ عنده باراليتيك الياس، او يكون عنده ميكانيكال انتستينال اوبستراكشن، فاسيبه ويروح يجي تاني يوم بجانجرينس ايه؟ انتستين. يبقى انت خد بالك اي عيان عنده فوميتنج عنده كونستيبيشن تروح انت ساحب سماعتك بسرعه وتروح حاططها على مكان المجبرني عشان تعد الانتستينال موفمنت. اللي لقيتهم من 4 ل 10 او من 4 ل 12 تقول لي ده نورمال، اذا لقيتها اكزاجريتد تخاف لا يكون ده ميكانيكال انتستينال اوبستراكشن، واذا لقيتها ابولجد تقول عليها ممكن تكون انتستينال اتوني، ممكن تكون بسبب الهايبوكاليميا او بسبب الميزنتريك فاسكولار اوكلوجن. بتسمع فين؟ اهو تاني يا ولاد سماعتك مكان المجبرني وقاعد انت كده تعد وتسمع. طب الحاجه الثانيه اللي بتشوفها ايه؟ تقول لي البلوي بتاع الرينال ارتري ستينوزس، العيانين اللي عندهم سكندري هايبرتنشن اروح حاطط السماعه بتاعتي في الرينال انجل من ورا كده وابتدي اسمع. لو في رينال ارتري ستينوزس هتبان عندي صوت البلوي على الرينال ارتري، لو ده العيان ده عنده رينال ارتري ستينوزس هنا وهنا كده. رينال ارتري ستينوزس. طب اسمع ايه تاني؟ تقول لي يا دكتور لو حطيت السماعه دي فوق الاسبلين او فوق الليفر ممكن تسمع فريكشن راب بتاع بيرسبلينايتس او بتاع بيري هيباتيتس، اللي هو دلاله مين يا ولاد؟ تقول لي دلاله ان العيان ده عنده سبلينيك انفاركشن او هيباتيك انفاركشن زي اللي كنا بنسمعهم فوق بتوع البلورال راب او البريكارديال راب. تاني بسمع انتستينال ساوند، بسمع بيروي اوف رينال ارتري ستينوزس، خلاص بسمع بيرسبلينايتس على اليمين او على الشمال، ممكن اسمع بيروي هنا بتاع اورتيك انيوريزم لو العيان ده كنت سسبكتنج اورتيك انيوريزم. لا ده انا ممكن اسمع هنا في الابيجاستريك ريجون ما يسمى بالفينس هام اللي هو علامه مين؟ علامه البورتال هايبرتنشن اللي بيتسمع على السوبيريور ابيجاستريك فين. على السوبيريور ابيجاستريك فين. في قسم النساء عندهم سماعه اسمها سماعه جنين، هم بيحطوها على الستات الحوامل عشان يسمعوا بها صوت اليوتيرس، البريجنانت يوترس يقولوا عليها يوتراين سوفل، او يحطوها ايه؟ على اليوترس هنا عشان يسمعوا بها صوت الفيتال هارت ساوند يقولوا عليها الفيتال سوفل. يبقى صوت جنين، صوت الجنين فيتال سوفل، وصوت البلاد فلو في البريجنانت يوترس يسموها ايه؟ يسموها يوتراين سوفل. اعتقد ده ايه؟ ده كل استخدامات السماعه في الايه؟ في الابدومينال اكزامينيشن. يعني ان شاء الله القاكم على الخير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.